السلام عليكم. اليوم جيت نشارك معكم الوصفه اللي ما كتخطانيش، اللي عندها الوليدات وكتجي الشتوى وكيمرضوا بالكحه حتى الكبارين. راه رحمه ديال الله. كنشدو نص كيلو ديال الشريحه، كنمسحوها مزيان وكنفوروها مع ربعه ديال الثومه، كنخليوها تفور مزيان مزيان حتى كتبرد، وكنطحنوها في الهاشوار. بعد ما كنطحنوها كما كتشوفوا كنشدوا واحد القرعه اللي تكون معقمه، كنديروا اول حاجه شويه ديال زيت العود، وكنديروا طبقه من الشريحه اللي درنا مع الثومه، وطبقه ديال زيت العود، وطبقه ديال الشريحه. المهم ان في الوجه يكون مغطي بالزيت باش ما تصوفش لينا. غنديروها في واحد المنديل وكنخليوها لمده 15 يوم حتى ل 20 يوم باش ما بقات انا كتبقى ليا حتى عام. راه رحمه الله وكتقوي المناعه وعلاج سريع للسعال.